سلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ صحيحه؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو ديالي، بغيتكم تكونوا في احسن الاحوال باذن الله. اليوم غادا نشارك معكم ميني بيتزا بدون عجينه البيتزا. هنا البنات، هاد الاكلة صدقوني كتجي لذيذة بزاف، والاهم انها اقتصادية وعمليه. هنا عندي نص parisienne، تقدروا تستعملوا اي نوع عندكم ديال الخبز، سواء viennoise ولا ال parisienne. هنا استعملت انا ال parisienne، قطعته هكا شرائح، درت عليه الصوص ديال البيتزا، درت عليه الطون، الكاشير، الفروماج. تقدروا تستعملوا اي حاجة عندكم، كفته، la dinde، اي حاجة تقدروا تعمروا بها. ودرتهم في الفران تقريبا واحد المدة ديال 10 دقائق، كانوا واجدين. ورشيت عليهم هكا رشيشه ديال الزعتر واليازير. ما نعاودش لكم البنات، جات top، غزاله بزاف. اهم من ذلك انها كتوجد في واحد الوقت اللي هو قليل، وانا متاكدة غادا تعجب وليداتك، غير حاولوا تجربوها.